السلام عليكم الإخوان، نتمنى أنكم تكونوا كاملين في صحة جيدة. غنشوفوا كيفاش نقراو لي بلون. المهم هذا بلون ديال الفونداسيون. المهم هذا البلون ديال الفونداسيون من ماذا يتكون؟ أول حاجة فيما نشوف البلون ديال الفونداسيون نعرف بأن يكون عندي لي سوميل، عندي لي لونغرين، عندي لي سيناج، عندي المهم هادشي كامل كيكون في الفونداسيون. الوغ غنبدا بلي سوميل. لي سوميل هما اللي كيرمزوا لهم باس. مثلا اس 1 اس 2 اس 3. ها انتم كما تشوفوا اس 1 اس 1 هادو لي سوميل. اس كتعني جايه من كلمه سوميل. وبالنسبه لي بي 1 بي 2 بي 3 بي 4 بي 5 بي 6، يعني هاد لي بي جايه من كلمه لي بوطو. يعني لي بوطو هما هادو اللي بالكحل، مربعات كحلين الوسط، هادو هما لي بوطو. هادو هما لي بوطو. بالنسبه لي لونغرين هما اللي كيرمزوا ليهم بال، جايه من كلمه لونغرين. كلمه ال كاين ال 1 كاين ال 2 كما تشوفوا. هادو لي لونغرين. هادو لي لونغرين. هذه الكوطاسيون اللي كاينه في جناب الكوطاسيون يعني كيعطيوها لكم دائما في لي بلون بارالينا اكس، يعني كيعطيوها لكم من لاكس للاكس. بحالاش مثلا من لاكس ديال لي لونغرين ال 1 حتى اللاكس ديال لونغرين ال 2. هنا كما كتشوفوا كاين عندي شحال؟ عندي 2 متر 3 متر و 88. 3 متر و 88 اللي هي 388 كيعطيوها لكم بالسنتيم. كاين لي بلون اللي كيديروا بالسنتيم على حساب، كاين لي بلون اللي كيديروها حتى بالمليمتر، وكل واحد اش كيدير، ولكن غالبا كنلقى بالسنتيمتر. هاد الكوطاسيون كنلقى بالسنتيمتر. الوغ هنا كيما قلت لكم 3 متر و 88. هنا ما بين لاكس واللاكس، يعني ما بين لاكس ديال لونغرين ال 2 حتى اللاكس ديال لونغرين ال 2 الاخرى عندي شحال؟ عندي 2 متر و 44، 2 متر و 42. وهي غادا يعني كيعطيكم من لي زاكس، يعني من الاكس للاكس. شنو كنعني بالاكس؟ يعني النص ديال البيسور ديال لونغرين. بحال دابا مثلا هاد البيسور، البيسور ديال هاد لونغرين فيه 25 سنتيم، والبيسور ديال هاد لونغرين فيه 25 سنتيم. الوغ النص ديال 25 سنتيم هو 12 سنتيم ونص، والنص ديال 25 سنتيم هو 12 سنتيم ونص. الوغ شنو هاد 2 متر و 42 راه من النص ديال هاد لونغرين ال 2 حتى النص ديال هاد لونغرين اللي حداها ال 2. مفهوم؟ كيعطيكم بحال هكا، كيعطيكم لي كوطاسيون بالنسبه كيعطيوها لكم بالنسبه لي زاكس. وهاد اللي كتشوفوا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 هاد الارقام. هاد الارقام كيكونوا ملي كنبغي نصايب في البقعه ديالي، نبغي ندير طراساج وداك الشيء، كيكون عندي واحد الكباري اللي هو كيكون داير بالخشب. هذاك اللي داير بالخشب كتشوفوا في شي بروجي كيدوروه بالخشب. هذاك اللي كيدوروه بالخشب راه كيرسموا فيه هاد لي زاكس هادو. يعني مثلا كياخذوا واحد فيطرو مثلا زرق ولا احمر ولا شي حاجه اللون. المهم كيمشي كيبقى كيمشي لاكسي، كيحط لاكس 1. وكيفاش كيحط لاكس 1 انطلاقا من لي بلون، كيعتمد على البلون باش انه يحط هاد لاكس 1. وهاد لاكس 1 كيبقى غادي خدام عليه. هاد لاكس 1 كيبقى غادي من لاكس 1 لاكس 2. عندي 3 متر و 88 كيحسب 3 متر و 88 كيدير لاكس 2، كذلك كيمشي لاكس 3، كذلك لاكس 4 لاكس 5، وكيبقى غادي حتى كيدور لي زاكس كاملين. كيدور لي زاكس كيكتبهم، كيدور لي زاكس في الكباري ديالو. وهنا كيدير كذلك نفس الشيء. هنا كيدير لي زاكس، عندي لاكس او، لاكس دي، لاكس سي، لاكس بي، لاكس ا. المهم هاد لي زاكس تا هما كيطراسيهم. واللي كيقابلوهم راه لاكس او اللي كيقابلو راه هو اللاكس او، واللاكس دي اللي كيقابلو هو اللاكس دي، واللاكس سي اللي كيقابلو هو اللاكس سي، واللاكس بي اللي كيقابلو هو اللاكس بي، واللاكس ا هو اللي تيقابلو هو اللاكس ا. كذلك بالنسبه للاكس ا، اللاكس 1 كيقابلو اللاكس 1، 2 كيقابلو 2، 3 كيقابلو 3، 4 كيقابلو 4، 5 كيقابلو 5، 6 كيقابلو 6 الى اخره. ومن هاد لي زاكس هادو كنبقى نعقد بيناتهم بالكورده. بحال دابا تنلصق الكورده هو واحد الخيط. هذاك الخيط كنلصقوه من لاكس، مثلا من لاكس 1 حتى كندي حتى لاكس 1 اللي مقابل معاه، من لاكس 2 حتى لاكس 2 اللي مقابل معاه، وانا غادي حتى كندير واحد بزاف ديال لي كوردات هنا. وكذلك عاوتاني كنولي نقلبها بالنسبه للاكس ا، عاوتاني كنديها لاكس ا، عاوتاني كنديها لاكس ا، لاكس بي كنديه لاكس بي، ولاكس سي كنديه لاكس سي الى اخره. حتى كيترسموا عندي هاد لي زاكس هادو، اللي لداخل لي زاكس ديال السوميل. ملي كيترسموا لي زاكس ديال السوميل عاد كنطراسيهم لتحت في الارض. كنهبط عن طريق واحد الميزان اللي كيتسمى بميزان لاكس.
كيكون بحال هذا الشكل هذا، داير بحال هكا، داير بحال هكا، وفيه واحد الخيط بحال هكا داير فيه واحد الخيط. كتشد الخيط وكتلصقو على حساب اللاكس هنا اللي عندك هنا، وكتطلق هاد داير بحال طرومبيه، كتطلقو لتحت باش كيعطيك واحد النقطه. هذيك النقطه هي اللي كتراسيها بان لي زاكس ديال لي سومي. المهم هادشي كامل داخل في الطيراسمون، داخل في الطراساج وداك الشيء. المهم كنشوفوا كيفاش كنقراو البلان، كيفاش نقراو البلان ونعرفوا القراءه ديالو الصحيحه. بالنسبه لهاد لي ام هادو ام ا كتشوفهم مربعين، ام ا هادو كيعنيو لي ماسيف. الناس اللي ما كتعرفش لي ماسيف غدير في جوجل ماسيف غيعطيوكم لي ماسيف بالصور الى اخره. هاد 13 هذه اللي دايره كتعني البيسور ديال لادال بالبيطون غيكون هو 13 سنتيمتر. بزاف الحوايج اللي كنشوفوا هنايا وما كنعرفوش شنو هما. المهم انا حاولت انني نقول لكم شنو هما هادشي هذا. كذلك عندي هذا بالنسبه ما يخص الفونداسيون. عندي كذلك بالنسبه ما يخص لي بورت ولي فونيتر. بالنسبه لي بورت ولي فونيتر، لي بورت هما البيبان، لي بورت هما البيبان ولي فونيتر هما الشراجم. بالنسبه لهنا لي بورت راه كيقول لك بان يكون عندي واحد لينطو هنا الفوق البورت، غيكون عندي واحد لينطو، وغيكونوا هنا واحد لي راديير غيكونوا هنا في الجناب ديال لي رادي غيكونوا هنا في الجناب ديال البورت، ولي رادي عاوتاني غيكونوا هنا في الجناب ديال لي فونيتر. وغيكون عندي في الفوق ديال الفونيتر لينطو، وفي التحت ديال الفونيتر لينطو، باش كتعرفوا القرايه ديال هاد لي بلون هادو. الوغ هاد لي لينطو راه يكونوا بالبيطون ارمي. كذلك بالنسبه لهاد لي رادي اللي غيكونوا في الجناب ديال لي فونيتر غيكونوا بالبيطون ارمي. كذلك بالنسبه للبورت غيكون عنده لي رادي في الجناب بالبيطون ارمي، واللينطو كذلك بالبيطون ارمي، يعني الحديد والبيطون. نتمنى ان تكون هاد المعلومه مفهومه وواصله. المهم هادو كيعطيكم الديتاي ديالهم، راه عندكم الديتاي ديالهم في البلون، الديتاي ديال هاد لي لينطو لي رادي كاملين راه كيعطيكم كاع شنو سميتو كاع لي ديتاي. المهم اللي غتخدم عليهم. نتمنى ان يكون هذا الفيديو عجبكم. ما تنساوش الله يجازيكم بخير، فرقعوا لي ديك ابوني وبارطاجيوه في كاع لي جروب باش تعم الاستفاده وكلشي يستافد. ومرحبا بكم.